يقولك قص ذيل الكلب باش يسراس، وذا غلط على خاطر كي تقصلو ذيلو نجم بسهولة الجراثيم تدخلو لوذنيه الذيلو ياخي وقتها تسبب التعفن الغادي وكيك الكلب تصير إليه، وذا مش باهي معناها ليه. نلقاوها كي في الدوغ فايت مثلا، ما الكلاب تتعارك كيكا ياخي، ما هم الكلاب تتضرر في ذيولها ياخي قصوهم باش ما تتضررش. يقولك وكل الكلب كبدة نية ودم باش يشراس، وذا غلط خاطر الدم ما يأثر في حتى شيء، وكبدة النية تنجم تسبب له في ديدان في معدته. اخي ننصح كل مربين الكلاب انهم ما يستعملوش هذه الطريقة خاطرها تنجم تؤدي كان الآلام للكلب. وأودعكم في أمان الله.